هل عمرك وقفت وسألت نفسك ليه رغم إنك بتشتغل ليل نهار بتصحى بدري وبتتعب لكن لسه الفلوس مش بتكفي؟ ليه دايما بتحس إنك بتجري في دايرة مقفولة؟ الشهر بيبدأ، الفلوس تيجي وفي لحظة تختفي كأنها ما جاتش أصلا، وكأنك مربوط بسلسلة اسمها الراتب، كل ما تتحرك ترجع مكانك. يوسف كان واحد من الناس دي، شاب طموح مؤمن إن الشغل هو طريق النجاح. كان بيصحى 6 الصبح، يركب مواصلات، يشتغل في مكتب ممل، يرجع متأخر، يتعشى وهو نص نايم، ويصحى تاني يوم يعيد نفس الروتين. ورغم كل ده كان دايما مديون، رصيده في البنك دايما صفر أو بالسالب، وكان بيقنع نفسه بكذبة قديمة: هتتعدل بس اصبر شوية. وفي يوم حصلت حاجة غريبة، وهو راجع من شغله لقى على الأرض ورقة صغيرة. أول ما شافها كان ناوي يرميها، لكن حاجة شدته يقرأ اللي فيها. كانت مكتوب فيها جملة واحدة: الحرية المالية مش إنك تكسب أكتر، الحرية المالية إنك تلعب اللعبة صح. الجملة دي وقفت دماغه. يعني إيه ألعب اللعبة؟ هو إحنا في ملعب؟ لا، ولا إحنا بنشتغل ونتعب عشان نعيش؟ ومن هنا بدأت رحلة يوسف، رحلة الفهم، رحلة الانفصال عن الأكاذيب المالية اللي تربى عليها. بدأ يقرأ وصدفة وقع في إيده كتاب غير حياته: المال إتقان لعبة لأنتوني روبنز. ووقتها حس إن الستارة اترفعت، وإن طول عمره كان بيتفرج على المشهد من زاوية حادة، الزاوية الغلط. الكتاب كشف له إن كل اللي اتقال له عن المال تقريبا كذب، والكذبة الأولى وأكتر واحدة اتقالت له من صغره كانت: لازم تكون غني عشان تبدأ تستثمر. ودي كانت أول صدمة. الحقيقة إنك تقدر تبدأ حتى ب10 جنيه. الاستثمار مش محتاج رأس مال كبير، هو محتاج عقلية وعادة. عادة إنك تدخر حتى لو مبلغ بسيط. ال10 جنيه دي لو استثمرتها صح ممكن في يوم تبقى 1000 وبعدها 10,000. السر مش في المبلغ، السر في الاستمرارية. يوسف بدأ يطبق، قرر يحتفظ ب5% من مرتبه كل شهر. رقم بسيط بس فرق معاه. بعد كام شهر بقى عنده مبلغ صغير، وبدأ يدور ازاي يشغله. وهنا كانت الكذبة التانية اللي اكتشفها: البنك هو الأمان. أنتوني روبنز بيقولك إن البنك مش مكان تخزن فيه فلوسك، البنك بيستخدم فلوسك عشان يكسب هو، ويرجع لك نسبة بسيطة لا تسمن ولا تغني من جوع. المشكلة إننا اتعلمنا نحط فلوسنا في البنك ونفتكر إن كده إحنا في أمان، بس في الحقيقة إحنا بنفقد فرصة عظيمة. يوسف قرر يفهم أكتر، بدأ يتعلم عن حاجة اسمها صناديق المؤشرات، وبدأ يعرف الفرق بين الأصول اللي بتدخله فلوس وبين الخصوم اللي بتسحبها. بقى فاهم يعني إيه يحط فلوسه في حاجة تكسبه حتى وهو نايم. ومع الوقت حصل نقلة نوعية. يوسف ما بقاش يتعامل مع الفلوس كأنها هدف، بقى بيتعامل معاها كأنها أداة توصله لحياة حرة. بس الحياة عمرها ما بتديك المكافأة بسهولة. وقتها كان فاضل أسبوع على فرحه، وكان حاطط ميزانية لكل حاجة، حاسس إنه أخيرا بدأ يسيطر. لكن فجأة اتفاجئ إن الشركة اللي بيشتغل فيها أعلنت إفلاسها، فقد شغله والدنيا اتقلبت. بس على عكس كل مرة يوسف منهارش، لأنه كان عامل حسابه، كان عنده صندوق طوارئ فيه مصاريف 6 شهور. المبلغ اللي كان بيشيله كل شهر أنقذه، قدر يكمل ويجهز للفرح ومن غير ما يستلف أو يدخل في ديون. والأول مرة حس إن عنده أمان حقيقي، مش مجرد راتب بيتحول لحساب وبيختفي تاني يوم. في اللحظة دي يوسف اكتشف إن الحرية المالية مش معناها إنك تكون غني، معناها إنك تكون حر. حر من الخوف، حر من القلق، حر من الضغط اللي بيخليك تاخد قرارات غلط. لكن السر الحقيقي هو إنك تغير عقلك قبل ما تغير دخلك، لأن الفقير الحقيقي مش اللي ما عندوش فلوس،
الفقير الحقيقي هو اللي ما عندوش خطة. يوسف بقى عنده خطة، بقى عارف كل جنيه بيصرفه رايح فين، وكل جنيه بيجي ليه وظيفة. بقى بيمشي ورا نظام، مش ورا الإعلانات ولا العروض ولا ضغط المجتمع. السؤال دلوقتي، انت فين من كل ده يا صديقي؟ هل لسه مصدق ان البنك هو الأمان؟ هل لسه مستني الراتب الجاي، ولا مستعد تبدأ رحلتك زي يوسف؟ مش لازم تبدأ كبير، مش لازم تكون خبير في البورصة. كل اللي محتاجه هو إنك تبدأ تقرأ، تبدأ تفهم، تبدأ تبني عادة الادخار. حتى لو ب5 جنيه في الأسبوع، تبدأ تحول تفكيرك من أصرف لي هل ده أصل ولا خصوم. لو لسه فاكر إن الموضوع صعب، افتكر إن يوسف كان زيك، عايش من راتب لراتب، بيخاف من المستقبل، شايف الفلوس كابوس مش وسيلة. بس أول ما قرر يتعلم اللعبة، حياته كلها اتغيرت. والأهم من كده إن يوسف ما كانش محتاج معجزة، كل اللي احتاجه إنه يقرر إنه يخرج من الدايرة، يكسر التكرار ويمشي طريق مختلف. أنت كمان تقدر تبدأ دلوقتي، مش بكرة، مش لما تتحسن الظروف، لأن الظروف مش هتتحسن لوحديها، أنت لازم تتحرك. والسؤال اللي لازم تسأله لنفسك دلوقتي، هتفضل عايش جوه اللعبة القديمة ولا لأ؟ ولا هتبدأ تتقن اللعبة الجديدة وتكون حر فعلا؟ في قناتنا هدفنا نفتح عينك على الحقائق اللي محدش بيقولها. كل فيديو هو خطوة لقدام، خطوة لحرية حقيقية تفهم فيها المال وتتحكم فيه بدل ما هو يتحكم فيك. لو عجبك الفيديو، ما تنساش تدوس لايك واشتراك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. خلينا نكمل الرحلة سوا في قناة عبر وكتب.